خلاص صرنا جاهزين، هلا رح نطلع. شوفوا مين استقبلني. شوفوا شوفوا ال outfit، طلع طلع شو عم بيصير، طلع شو عم يصير هون. مندي المندي المندي المندي. هيك هي المندي بتكون، أول مرة بعرف. مندخنها أمي. وهي هي السلطة. السلطة عرفتنا عليها أخته لمحمود، كثير طيبة. ايه السلطة التركية. شوفي هذول اليوم لفقرة الشاي. وهي لفقرة الشاي جابوا محمود معه. لون ذهبي شاي. الله. يا محمود. اوف شفاف وذهبي وحبات. وهون الطبخة كمان. شو في جوا؟ ووصلوا ضيوفنا محمود، وصلوا ضيوفنا، تعال نشوفهم. يلا. نورتونا يا جماعة، شرفتونا. شوفوا الضيوف اللي عنا. الضيوف، احنا الضيوف، احنا هاد ضيوف، وعلي ومريومة لابسة pink وبنور. خلص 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 خلص. نورتنا عبسي، وينك زمان؟ هي شو رايك بالديكور؟ ترى نحن رتبناه، شو رايكم فيه؟ wow، انا اول ما هيك صورته wow شو حلو. عن جد؟ ايش راح تسوون هنا بهاي الديكور؟ هنا قاعدين نعمل شو؟ ليش هيك صارت عراقيتي؟ okay، قاعدين عندنا فقرة بالسناب شات كل يوم بدنا نسويها، اللي هي فقرة كاسة شاي، اسمها كاسة شاي. كاسة شاي، glass شاي، glass شاي، استكان. استكان شو كثير صارت طويلة. ال glass كبير، هذا ال glass يحطون بيه مي، يحطون بيه يعني كاستشان، استكان صغير، استكان. استكان. ايوه خلص، لا مش فنجان قهوة. المهم هون بنلعب تحديات، نلعب العاب، بنسال اسئلة، so بنتسلى مع بعض يعني بعد الافطار. زين تعال الافطار شو وقت؟ عبر وقت الافطار محمود.